السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. غبرت عليكم اخواتاتي، يومين ما بارطاجيت معاكم والو في القناة، لحقاش وقع لي البنات واحد المشكل في داري. كنتمنى من الله يحد الباس والله يدير شي تاويلة الخير، والحمد لله والشكر لله. كيقول لك المؤمن مصاب، ما غنبغيوش راسنا نكونوا غير مزيانين. انا حامده وشاكراه في كل دقيقه وكل ثانيه. المهم اخواتاتي، كنت عواله هذا النهار اللي هو الجمعه ندير معكم فيديو هكا كنهضر معكم فيه ونقول لكم شنو هو السبب اللي خلاني غبرت عليكم يومين ما حطيت لكم حتى شي فيديو في القناه. الساعه جاو عندي واحد الناس عزاز على قلبي، طلعوا عليا وتفكروني، الله يتفكر لهم الخير والربح والله يسهل عليهم والله يعشر خطواتهم. صافي البنات اني ليت كل شيء باش ما نكذبش عليكم، حتى المورال ما عنديش باش نهضر. الخاطر ما كاينش، العقل ديالي ما معاياش. المهم البنات، هادي عندي بتجربه فين ما كتكون هكا العواشر كتوقع لي شي مشكله في داري ولا ليا ولا لوليداتي. المهم الحمد لله والشكر لله، الله يحد الباس، الله يحد الباس والله يبعد عليا العين ويبعد عليا الخبث والخبائث. هادشي اللي غادي نقول لكم. اضطريت انا خواتاتي نمونطي هاد الفيديو ديال النهار اللي وقع لي فيه المشكل ليا ولبنتي. المهم نتوما الحاجه الوحيده اللي غديروها في هذا الفيديو هذا تدعوا لي مع بنتي وامي شافيها لي صدر ربي الحبيب، حيت هي اللي مضروره من الرجيله ديالها. اما انا الحمد لله والشكر لله ربي نجاني. وفي هذا الفيديو البنات ما غادي نشرح لكم والو على شنو وقع لي، حيت خاصني نجلس قدام الكاميرا ونهضر معاكم ونوعيكم حتى نتوما ما ديروش نفس الغلط اللي درتو انا. حيت انا البنات راه ما كنتش غادي يوليو يعيطوا عليا والديا لو كان ما نجاني السيد ربي الحبيب. هذا ما كان، هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم. والحمد لله والشكر لله، انا كنحمدو وكنشكرو في كل دقيقه. الا كنت دايره شي خير مع سيدي ربي راه وقف معايا يعني على وجه بنياتي. المهم البنات، هاد الفيديو كي قلت لكم ديال نهار الاربعاء، كانت وئام هي اللي قاريه عندي في الصباح. نضت في الصباح كأي ام وكأي ربة بيت، كتنوض الصباح كتوجد الفطير لوليداتها وكتنوض مستعده لدويرتها تجمعها. اول حاجه البنات كنت بديت بها داك الصباح ديالي، وهي اننا البنات من بعد ما اديت الواجب ديالي الديني، الله يقبل لي ويقبل جميع المسلمين كافه اجمعين، نضت هنا كنوجد لهم فطاير. غادي ندير البنات الحريشه بديك السميده اللي عطاتني الوالده ديالي، حيت كي قلت لكم في داك الفيديو اللي كنت شاركت معاكم داكشي اللي جبت من عند امي، انا عمرني جربت السميده البيضاء في الحرشه. قلت هاد الصباح ناضا فرحانه وقلت والله حتى نجربها لبنياتي كي غادي تجيو، حتى الا عجبتني نبقى نديرها دائما. صافي البنات كي شفتوا تما كي درت القياس اللي غادي يجيني في المقله ديالي. انا البنات المقله ديال الحرشه ديالي كتهز ليا 5 دراهم ديال السميده، يعني كيلو ما كاملش. زعما نص كيلو ما كاملش. المهم غير قبلوا على هذا المونطاج حيت ما فيها ما نعاود، وما بغيتش نقبل زعما نغبر على قناتي اكثر من هاد اليومين اللي غبرت عليها، حيتاش كنضرب تماره وبالتالي كلشي كيتضرب لي في الزيرو. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. يقدر البنات هادشي كيوقع لي عندي خير فيه ان شاء الله يا ربي من الايام الجايه. انا داكشي علاش كنحمد الله وكنشكره في اي دقيقه وفي اي ثانيه. كي قلت لكم اخواتاتي، درت القياس اللي غادي يجيني في المقله ديالي السميده، غربلته، زدت عليه رشيشه ديال الملح، تقريبا واحد 4 كاس ديال الزيت نباتيه، وزدت عليها البنات تقريبا واحد راس معلقه ديال خمارات الحلوى. المهم النص ديالها ما كاملش، غير واحد شويه، وبسبست ديك السميده مزيان. صافي وخلطتها بميها عاديه من الروبيني غير براس صبعاني. كيف ما كتعرف البنات الحرشه ما كتبغيش تمعكيها بزاف باش كتبقى زوينه. صافي خواتاتي، والمقله ديال الحرشه كنت دهنتها بالزبيده. انا البنات ما كانش عندي الزبده ديال الطاسه، كانت عندي غير الزبده ديال سونطرال، كنجيب اخواتاتي 20 درهم، كتعجبني هكا في الفطور، هي بها باش دهنت عرفتوا، وجات بنينه وجات فنه. صافي خواتاتي، ومن بعد ما كنت بسبست السميده كنت هزيت منها واحد شويه باش نقرص، دردرت شويه في القاع ديال المقله وشويه قرصت به ورديتها البنات طابت. درت معها بريرة ديال اتاي بالشيبه، الشيبه الحبيبه. صافي خواتاتي، وحطيت مع زويته بلديه، تميرات، كونفيتور، زبيده. صافي خواتاتي، داكشي اللي قسم الله حطيته، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا البنات راه كانت مازال ما وقعتليش الكارثه، عرفت متابعه شغلي
عادي يعني ما وقع لي والو. بس عرفتوا البنات فاش كنت نضت مع بنتي الصباح، اول حاجه درتها وهي انني حيدت دوك الغطاوه د النوامس د بناتي. مع ديك نهار د الاربعاء كان الصباح شويه الحال مفاجئ وخا فيه كاين الريح. المهم كانت الشميسه، قلت انا استغليت الفرصه غادي نحيد دوك الظلمات ديال النوامس د بناتي، وحيت البنات حتى دوك الكاشميرات اللي كنت دايره فوق السدادر، باش ان شاء الله يا ربي البروغرام اللي دايره في راسي. قلت ما بقى والو رمضان باش نخمل بيت بناتي ونخمل الصالون، نحيد كلشي عليا في خطره واحده. والحمد لله والشكر لله. كيقول لك ما تمشي غير فما بشاك الله. صافي البنات ما جيت نسالي الفطور ديالي ونجمع الطبيلات الفطور، لقيت تبارك الله ما شاء الله الماكينه دوره 2 دورات سالاتهم. غير فطرت البنات طلعت نشر هنا راها تقريبا 11 مازال ما كاملاش، والله الا 11 مازال ما كاملاش. وخا الحال كان مغيم وكاين الريح، المهم نشرتهم ويبسوا ليا، تهنيت منهم. صافي خواتاتي هنا كيف ما شفتوا نشرت دوك الكاشميرات كلهم حيدتهم عليا. كانوا عندي هكا حتى شي حويجات مكرفسين اعزكم الله بويض وشي تبديله ديال وئام. كانت البنات نهار الثلاث الفايته طاحت على الشتا بالليل وحيدتهم وخنقايا دوزتهم. ما بغيش البنات غير نشوفهم وتوليت تلبسهم، راكم عارفه الريحه د الماء كتعطي اعزكم الله الريحه خايبه. صافي ضربت عصفورين بحجر واحد، شعلت الماكينه دوزت عليا التصبين كامل وخلاص. البنات لاله جنات راه عندها 2 تبديلات 3 في النهار، حيت اعزكم الله باش ما نكذبش عليكم خايته خواتاتي ما بدلا فليكوش كيخرج لي ليها الفزاق. هي اللي حوايجها دائما كتارين فينا، دائما عندها البنات 2 تبديلات 3 في النهار، ديما كيحيدها لياش الطبيب. خايته البنات ما بدلا لا في الارقام ديال ليكوش ولا في الماركات كيخرج لها الفزاق. ما عرفتش علاش، واش من كثرة الحليب اللي كتشرب ما عرفتش اخواتاتي شنو غادي ندير ليها. المهم انا راني قاتله معاها مع التصبين والتبدال وصافي، هذا ما كاين، ما عندي ما غادي ندير. اما البنات هنا تبعت كلشي حتى نشرت الحوايج كاملين، خليت حتى حاجه. وريتكم اخواتاتي الاجواء في السطح، يا سلام وتبارك الله. الدنيا ولات غزاله، الدنيا خضرات البنات كيف ما شفتوا البنات. ديك التيره اللي قدامنا تبارك الله ما شاء الله ولات على مزيناتها. دابا البنات الناس د الباديه هما اللي عاد الزيان عندهم القضيه، كلشي تبارك الله ما شاء الله فين ما مديتي عينك كتشوفي الخضوره. كنتمنى من الله يلطف بينا، والله يعطينا كل حاجه على قد نفع، والله يكون مع الناس ديال القصر الكبير. هي تبارك الله ما شاء الله هاد العام البنات طاحت الشتا غيجي الخير وخوه. ولكن البنات مع هاد الفيضانات والناس اللي قرابين للسدود والله حتى قطعوا لنا القلب ديالنا. الله يلطف بينا والله يعوضهم خير ان شاء الله يا ربي. ونتمنى من الله يا ربي يشوف فينا في وجه الصبيان وفي وجه البكمه. هذا ما كان هادشي اللي غادي نقول لكم. المهم اخواتاتي من بعد ما نشرت الحويجات بيتي كنت خليته حليت البنات السرجم، غير نفستو واحد شويه وقلبت البنات الغطا خليته حتى تفوه واحد شويه. عاد كنجمع البنات الغطا ماشي غير كنوض منه كنجمعو، كتكون فيهم اعزكم الله ديك الريحه ديال سميتو مازال فيهم. ما يمكنش انا ما نكرهش اخواتي كنت ساكنه حدا السطح، والله حتى كنا كل نهار فين ما نشوف هكا الشميسه خرجت نشرهم. راه ما كاينش البنات بحال التطهير ديال الشمس زوينه اختي، لا بالنسبه للغطا ولا بالنسبه للحوايج ولا بالنسبه لاي حاجه. الشمس راه شي حاجه. اي والله يدير شي تاولد الخير. المهم اخواتاتي صافي جمعت الغطا ديالي، جبت النويميسيه ديالي، جبت البنات سبيراتور حيت لها ديك الراس ديالها الكبير وبديت البنات كنسبيري. شفت هكا شي غبره بحال شي فرات هكا، حيت بعد الخطرات باش ما نكذبش عليكم راجلي نهار اللي كيمشي لاصاله البنات واخا اختي كياكل كينوض بالليل كيجيب هكا كلا جاب شي بيمو ولا جاب شي حاجه كيخلي ليه هنا الفراتت. ايوا سفيتهم بداك الراس ديال السبيراتور ما خليت حتى شي حاجه.
عرفتوا خواتاتي راني من بعد ما جمعت بيتي جلست على واحد العرام ديال التصبين، كان عندي فيه شي 4 ديال التصبينات ولا 5، بقيت نطوي حتى سخفت، اقسم بالله البنات الا حتى جدتني الشقيقه. وما لقيتش اخواتاتي فين نحط الحوايج الماريو ديالي، واخا اختي كتشوفيه كبير وقدو قداش ما فيهش اختي الطباقي بزاف، وهذيك الطبقه البنات اللي حاطه انا فيها الماكياج ديالي ما نستغلهاش، خاصني ندير شي حل والله العظيم. صافي خواتاتي من بعد ما كنت ساليت داك التصبين طويته، كنت شاركته معكم في الفيديو. كنت اخواتاتي نصبت واحد الطويجين عادي هكا، درت ليهم البنات بصيله مع بطاطا مشرمله وخيزو والدجاج وصافي، كنت رديته البنات على البوطه كيطيب وخرجت نبرم الخيط عواله. غادي نكمل معكم الفيديو، غادي ندير معكم بسبوسه. دابا انا كنجيكم بالصراحه، كنت عواله البنات. الكماله ديال الفيديو غادي نشارك معكم واحد البسبوسه لاول مره غنشاركها معكم في القناه. قلت البنات انا نخرج نبرم شويه ديال الخيط من بعد ما نصبت العشاء ديالي، نصبته بكري قبل 6 ماشي ل5:30، وديك الساعات عاد ندخل ندير الفيديو على خاطري. صافي خواتاتي انا خرجت نبرم وهي تجيني الخبر على بنتي. تصوروا سمحت البنات في الموطور ديال البريم برا، جمعت داك الخيط دما ليه غير بالزربه، محيت البنت الجيران سمحات في بنتي في المدرسه وجات عندي قالت لي خالتي وفاء بنتك اش وقع عليها واش وقع عليها. صافي البنات ونسيت الطاجين راه فوق البوطه، مبقالياش اختي في الطبخ الطاجين انا راه نديتو كيطيب. الطاجين البنات كنت مغطيها بميكا ودايره فوق الالومنيوم ومزامته بواحد الطبسيل، صافي بكثرت ما بقى على البوطه فاض. عرفتو كردت ليا اختي البوطه حالتها حاله، ملي وقيلا شريت بوطتي كنعقل عمرها وصلت لهاد الحاله هادي. ومشاركتها معكم البنات على طبيعتها، ما نقصت من هادشي حتى شي حاجه، حتى البنات هاد البوطه راه حتى اليوم في الصباح هاد مسحتها غير انا كملت معكم بهذا الفيديو هذا. كي قلت لكم ما بغيتش نزيد نغبر كتر واللي فيا كافيني. صافي بغيت اخواتاتي نهضر معكم ونفوج ونهضر حيتاش انا العواشره البنات مزيراني وزادني هاد المشكل هذا. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر، الله يدير شي تاود الخير والله يحد الباس. اقسم بالله خواتاتي. صافي البنات هنايا كيف ما شفتوا زيت داك ليدام حيدته بواحد الشيفون، وانا البنات طلقه الماء طايب في الشوفو، ملي كنهز داك ليدام كنهبط داك ليدام من الشيفون بالما طايب، وليت رشيت اسبيروكس ضربت لها حكه. ها انتم خواتاتي ولات كتشعل بحال شيئا لم يكن. نتمنى من الله خواتاتي تدعيو لي مع بنيتي ربي يشافيها لي من الرجيله ديالها، تدعيو معايا ربي يبعد عليا شر الخلق ويبعد عليا العين الخايبه. راني كنضرب تماره على بنياتي اقسم بالله. الله يدير شي تاول الخير. الى الفيديو الجاي ان شاء الله وغادي نشرح لكم اخواتاتي كلشي.